تفتكر لما كانت لعبه ايس كريم ومستمرين بتنزل والكل بيجري يحملها اول يوم، اليوتيوبرز بيعملوا عنها فيديوهات وردات فعل والناس كلها بتتكلم عن الوحوش الغريبه اللي بتطاردك في البيت غامض، الزمن الجميل بتاع العاب الرعب الموبايل ديت اللي كانت بتخوف رغم انها كرتونيه في الاساس؟ النهارده نسال سؤال بسيط جدا لكن اجابته معقده، ليه العاب شركه كبليريانز ماتت؟ صدقني انا لو اعرف اقول لك، انا ذات نفسي مش عارف. هل ان هي زهقت ولا الشركه وقعت في نفس الفخ ولا ايه اللي حصل بالظبط؟ عشان نجاوب السؤال ده قسمنا الفيديو بتاعنا على جزئين، انا بلاك جاينت هقدم وجهة نظر التحليل بتاع الشركة ديت، وصاحبي تيتو يحكي هيمسك الجانب التاني من الفيديو واللي هي تاريخ الشركة وتطورها. في البداية كلبيريانز ما كانتش شركة ضخمة ولا حتى معروفة، هي بدأت كمطور صغير بيجرب يعمل ألعاب رعب بأسلوب بسيط وألعاب موبايل. أول ضربة حقيقية ليهم كانت ايفل نان، واللعبة حرفيا كسرت الدنيا. الناس حبت فكرة الهروب من المدرسة المسكونة وأسلوب الجيم بلاي بتخليك تستخبى، تجمع مفاتيح وتسمع خطوط الراهبة وبتقرب منك. في نفس الوقت فكرة النان أو الراهبة دي جاية من فيلم كونجرينج من أشهر أفلام الرعب، وكان فيه عنصر خوف بسيط بس مؤثر، وكمان كانت خفيفة على الأجهزة وكان كل حد يقدر يجربها. بس مع النجاح ده الشركة قررت تعمل حاجة أكبر، وهنا بدأ الانهيار ولكن ببطء، لان كبليريانز بعد نجاح ايفل نان بدأ ما تفكر ازاي تطور اللعبه او فكرت ازاي تكرر نفس اللعبه ولكن باسلوب مختلف. بدأنا نشوف ازاي نفس الفكره بتتكرر في ايس كريم ومستر ميت، نفس الاسلوب نفس الزوايا حتى نفس الاصوات تقريبا. اللعبه كلها بقت عباره عن وحش بيجري وراك، شويه الغاز ان هي بتقول لك تقدر تهرب. الناس بدأت تحس ان هم بيلعبوا نفس اللعبه ولكن بشيء مختلف. يعني عبط احنا بقى يعني. بس نرجع نقول الشركة حاولت تكون طموحة. كلبيريانز قالت طيب ما نعمل ألعاب منفصلة نربطهم كلهم بعالم واحد، وبالفعل شفنا ان ايفل نان وايس كريم ومستر ميت ليهم قصص مترابطة جدا. حتى في مقاطع النهاية كانت الشخصيات تظهر في ألعاب بعض، وده خلى الفانز بتاع الألعاب دي يتحمسوا جدا. لكن الربط للأسف كان شكلي أكتر ما إنه كان عميق. القصة كانت مشتتة بين 3 ألعاب والتفاصيل قليلة، مفيش بناء فعلي حقيقي غير شوية إشارات سطحية. الناس كانت عايزة لور، بس الشركة قررت تدي حاجة اسمها كرامبس أو حشو. في لحظة معينة كبليريانز بقت مشهورة لدرجة انها فقدت هويتها، بقت بتصدر اجزاء بسرعة خرافية وده خلى الجودة تقع. يعني عندك مثلا لعبة ايس كريم فيها 8 اجزاء، ليه يعني 8 اجزاء؟ يابا انت بهيمة يابا، بهيمة يابا. حتى الذكاء الصناعي بتاع الاعداء بقى غبي لدرجه انها تقدر تمشي قدامهم من غيرهم حتى ما يشوفوك. الناس بدات تضحك بدل ما هي تخاف، وصناعه الرعب على الموبايل نفسها كانت بتتغير. ظهروا منافسين زي ديث بارك وجراني بافكار احسن. فجاه كبليريانز بقت ماشيه بمبدا القديم اللي هو بيتكرر على طول ومفيش اي تجديد او تطوير في الالعاب. ومن ناحيه تانية التطوير نفسه بقى بطيء ومتشابه، نفس الميكانيك نفس المحرك نفس كل حاجه تقريبا. حتى لما الشركة حاولت تدخل نظام كاتسينز وسيناريوهات جديدة كانت بتبان رخيصة أو حتى مش مؤثرة بالنسبة للاعبين ولا بتضم للور. تحس إنهم كانوا بيحاولوا يعملوا لعبة كبيرة بس بميزانية لعبة موبايل صغيرة. وفي عالم الجيمنج للأسف ده أكتر خطر ممكن يقع على أي شركة ناجحة. في النهاية الجمهور فقد الحماس، بقينا نشوف تعليقات من نوع الجزء ده نفس اللي قبله، فين الخوف، اللعبة فقدت روحها، وده أخطر شيء ممكن يحصل لاي مطور، مش إن الناس تكرهك لكن إن هم يبطلوا يهتموا بيك. ده هتبقى سواد على الكل. كبليريانز حاول ترجع الحماس باعلانات ضخمة وشوية حاجات كده غريبة، تحاول تعمل لك اعلانات كتير جدا، يعني الناس حرفيا حافظت نمط اللي هو فين الميسترز في الموضوع، اللي هو فين الغامض يعني في الموضوع عشان يخليك اتحمس اجرب العابك. ونقطة مهمة كمان ان الشركة فضلت مركزة على الموبايل، ما حاولتش تدخل بقوة على البي سي او الكونسول رغم ان جمهور الرعب كان هناك برضو، وده خلاهم محدودين جدا سواء في التطوير او في الانتشار. اللاعب اللي كبر على ايفل نان خلاص كبر فعلا، جاب كونسول جاب بي سي، عايز تجربة اعمق في القصة او في الانتشار او في اللور نفسه. لكن كلبيريانز قررت تعمل نفس الحلة نفس اللعبة ولكن في حلة واحدة. ولو جيت سألتني دلوقتي هل في امل ان شركة كبليريانز ترجع تاني؟ بصراحة اقول لك في امل. عندها فكرة قوية اساسا شركة كبليريانز ديت، فكرة الرعب الخفيف اللي فيها لغز، بس محتاجة تعمل ستارت لنفسها، تبدا من الصفر بلعبة جديدة تماما، تحكي قصة مختلفة برسومات افضل وجيم بلاي اعمق زي ما عملت كام كوم مع لعبة ريزنت ايفل 7. هو الرجوع مش مستحيل ولكن الجمهور عايز قصة اعمق وجيم بلاي احسن
القصة كلها تعلمنا حاجة مهمة جدا جدا، ان التكرار مش دايما نجاح. اوقات الجمهور بيكون عايز تجديد اكتر من الاستمرار. كيلبيرينس كانت تقدر تبني عالم رعب جميل جدا، لكنها اختارت الاسهل، انها تكرر النجاح بدل ما تطوره. اختارت انها تبقى بتنزل 3 العاب كلهم نفس الفكرة، بدل ما تنزل لعبة كويسة و2 لعبتين متوسطة شوية عشان تركز مع التالتة. وده المشكلة اللي عمل لكيلبيرينس انها حرفيا بدأت تختفي من سوق الألعاب ومن سوق الموبايل. كيلبيرينس محاولتش حتى تطور نفسها ولا حتى 1%. في النهاية ألعاب كيلبيرينس كانت رمز لطفولتنا الصغيرة جدا، كانت خوفنا بس بطريقة بسيطة ممتعة. بس لما اللعبة تتحول من تجربة المرعبة اللي هي منتج بيجي، لكن انك تعمل لعبة عشان بس تبيعها وتكسب منها فلوس، ده ما تستناش منها أي حاجة. ما تستناش انها تبقى مشهورة وتكسر الدنيا، لأن لازم اللعبة يكون فيها روح وتجربة عميقة عشان المشاهد أو اللاعب اللي هيلعبها يكون يحب اللعبة دي وتتكسر الدنيا. وبس، سلام.